اللهم اغفر للعباس. الله في أصحابي لا تتخذون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وكذاهم علي وفاطمة سيد نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة وسد الله وسد الرسول رضي الله تعالى عنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذون غرضا من بعدي. فمن أحبهم فبحبي أحبه ومن أبغضهم فببغضي أبغضه. خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ثبتنا على صراط مستقيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. الحمد لله علي ذات عظيم السمات سميع السمات كبير شان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فخيم الاسم عزيز العلم واسع الحلم كسر الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يمين الإحسان سريع الخصاب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرق السد ورفيز صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فيا أيها الناس وخذ الله فإن التوحيد رأس الطاعة واتقوا الله فإن التقوى بلاغ الحسنات. وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى العطاء ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم البدع فإن البدع تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المخلصين. ولا تقنطوا
من رحمة الله فإن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن النفس لتموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.